الحمل ورمضان كما تنعرفوا ان شهر رمضان مقبل، بزاف النساء يتسائلوا في شهر رمضان واش يمكننا نصوموا واش ما نصوموش. في لو بروميير تريمستر اون جينيرال في هذوك لي 3 بروميير موا تيكون مثلا القيء، تيكون الوحم، دونك هنا بعض المرات تنصحوا من الاحسن ما يصوموش، وديجا واخا كيقدروا يصوموا راه ما تيصوموش لان تيتقياو وتتكون الطونسيون نزلات، تتكون ان فابلس، دونك سي صعيب شي شويه على السيده باش تصوم. ولكن ابارتي دو 4 موا ولا دو 5 فاش تكون السيده قادره باش تصوم ممكن تصوم، غير هي كاين واحد النصائح اللي غنتكلموا عليها من بعد. ممكن تصوم، ولكن في لا جورني الا حست براسها بهرق ولا لا طونسيون طاحت ليها ولا ما قدراش تكمل النهار ديالها دي تروبل دو غليسيمي ولا هذا، خصها تفطر لان خطر عليها، وتاع الجنين حتى هو ما مزيانش تكون لا طونسيون ولا ما تكونش ان انتوليرونس. النصائح مثلا اللي تنقولوا للسيدات اللي بغات تصوم بانها مثلا هذاك الفطور، هذوك لي 3 روبا ديال لا جورني اون طون نورمال خصها تاخذهم. مثلا الفطور تكثر السوائل بزاف، سيرتو لي جي والماء، مثلا هذيك لا سوب، لي دات هما مهمين، والواحد ما يغلقش بزاف ولكن خص يكون كثره ديال السوائل. ومثلا في العشاء شي حاجه خفيفه، وسيرتو السحور بحال هو الفطور، سيتادير هو كيتشان هو اللي يدوز لا جورني. دونك هنا تنأكدوا بزاف على الوجبه ديال السحور. وممكن حنا كطبيب مثلا تيعاونها الطبيب ديالها بدي فيتامين اللي تاخذهم في ذاك السحور باش يعاونها في لا جورني ديالها. اما النساء اللي عندهم امراض مثلا لا طونسيون، السكر، مثلا دي بروبليم ديال الكلاوي ولا هذا، هذوك من الاحسن ما خصهمش يصوموا. بالنسبه للسيدات اللي عندهم السكري مثلا الديابيت ولا تياخذوا الانسولين بوندون لا غروسيس، ولا ليبرتونسيون تكون الطونسيون طالعه بزاف، دونك خصها 3 فوا بار جور بعض المرات بور ايكيليبري ديك لا طونسيون باش ما يكونش اضرار لا عليها لا على الجنين. دونك هنا من الاحسن لهم خصهم يفطروا. النصائح مثلا السيدات اللي تيخدموا مثلا في العمل ديالهم خاص ان طرافاي اميناجي لهاد السيدات اللي حاملات في لا غروسيس، باش مثلا تيكون عندهم واحد 2 زور ولا 1 اور دمي 2 زور مثلا دو روبو باش بور ريكيبيري ان سياس، حتى هي مهمه بور ريكيبيري. اما السيدات اللي في ادوميسيل اللي تيخدموا مثلا كاع ما خداماش في الدار، حتى هي ما خصهاش تتعب بزاف في رمضان، اللي السيدات اللي باغيين يصوموا باش تحافظ تقدر دوز النهار ديالها بلا مشاكل. ومثلا تقدر دير اون بتيت سياس، وما حبذا مثلا تعاون في الشقه ديال الدار الزوج ديالها ولا عامله البيت ولا هذا، مزيان باش يمكن لها تكمل النهار ديالها.